الحمد لله الكريم ذي المنن على استغفار بفروض وسنن الحمد لله الكريم ذي المنن على استغفار بفروض وسنن الحمد لله الكريم ذي المنن على استغفار بفروض وسنن شكرته لأنه خسقني لوتم به نفع ماقني وعادني إليه بالتبلي من بعد ما سب بالتبلي وجرني فيه إلى العلوم والفوز والعمل بالمعلوم ثم الصلاة بالسلام تبعا على الذي خفي أنها تبعا على الذي من بمراد ارتدى في سر والجهر يكون مهتدى هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فساندينا وسيلتي لمالك الرفيق محمد خير الورى سبيل وآله وسبي النجوم القاهر النفوس والرجيم هذا وإن اليوم يا وهاب خيرك في دارين وإنني يا بر يا كريم دائما سبحك لا أريم منذ جزاتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين فقمت مأسوفا إليك منك بك عليك ورديت عنك مفوتا مسلما اليك ابي مهاجرا لما لديك ثم اليك لا اله سواك قد سرت لما اجد سرواك فجدت لي اليوم بخير منني وقدني الى اختفاء سنني من بعد ما قال امتداء الناس يدخلني في سرك الخناس وكدت للاعداء والرداء اسرت في التعليم والاخلاق وفي التعلم وفي التعليم وفي استقال في هدى المظلوم فقلت ذا شكر وذا توسل بالمصطفى سبيع عين الرسل وببني وبناتي معا ليسقوا بي الشريف تجمع يا بر يا غفور يا عليم اني لهم تائب مريم يا بر يا رحمن يا وكيل إني كسول نائم تكون يا مالك يا خالق الأنام عن الهوايا خلل المنام يا خالقي يا كامل الصفات لك اشتكيت كثرة الأباد وأنت ذو الجلال والإكرام فنجني وأولني مرامي من كارم اليوم أن أكون ممن أقول خيرك الركون وأن أطيع قلبنا للمصطفى سنته البيداء يا من اصطفى يا
قابل السلوم يا قريب إني أبيت هاونا قريب لأبثاك ولوالي جميل سادة دارين حق يا سمين هبي أبي راس الدعاء إجابة بالمصطفى والآل والسلامة هبي خير القسم في المقاسم ولسوي ديني بجاه القاسم ولكسب الليل الهوى بيما بحرمة المهبول الرائما وليسوق خير قرار طيب وخير جيران بحق طيب وصفني بباطن وساهر وربي الحق بحق طاهر ورقني تقية خفية ببنده رقية السفية وقي أسايا عربا وأجنبا ومسلما وكافرا بزينبا وأمني بالخير والسلامة بأم كلثوم إلى القيامة وليكن ربي بالغصب القادمة هنا وفي قد المجاه فاتمة سل على بيم والآل وسامي ولستجب سؤالي وكن أنيسي وهمني من الضرر ونجني من اقرار وحرر ونجني ربي وآل داري هنا وفي حد من القدار ونجني والمسلمين من بلاء ودقي جثماني في قبر بلا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا حبيبي دائما هو المختار دنيا وورا خير ما أقدار وجر رجابا بيننا وبين كل أسر والدفع عن الغينا يا الله يا نسيم يا جليل إني عقير مؤلم سليل فدونني بجواب لي الغلا بمن على جملته من وراء سيدنا محمد باب الفلا وسيلتي اليك في نيل الصلاة وسليا وسلما عليه وكل من قد انتمى اليه وفي سنوبي وتقبل عملي ولي خير من واملي يا من على اهل المكار والغرى اني ساكننا وبمرى فكن انيسي واسمي من السقم حتى اكون سالكا خير لخم يا عدل يا مسلم يا ميؤمن أنت مجير يونا يا مؤمن فأبدا كن مؤمني يا ذا الجلال من كل سوء وعصى من ودلال يا من على عن زوجة وعن ولد هني وهو جميعا لسى البلد وجل الله مسكني ذبابا مثل اسمها بجاه خير من ابى وسليا علي افضل السلام وعلي وسلمي سوي السلام
وكل من قدمني أوسى فنجي وفر أوسى وكل من أهابني أو مالا إلي فرسودا أو مالا وكل من سجمني أو لاما فلبلو توبة واستسلاما فكل من أساء سنو بيا فليقلل قلبه يا ربيا وتصرفاً جملة ما يسيل عن يدي وعن دار سريحاً ويسواً وتقبل المسلم في يدي وفي دار وثابتاً بالغد وبي وأهلني وأهل من يهينني وتكفني جملة ما يهينني ومسكني سليم من الفجار وابنه على أهل بما إنجاري وجنورا بمننا المهجلا ذلك تنلي مننا المهجلا يا حي يا قيوم قل يا مجيب أنت المجيب والكريم والخليل إليك وتكبرت من سواك فكن مزاد قائمي إلى أولاك وليكن ربا وليا والنسير ولجميع المسلمين يا بصير وكسر الحياة سلب الأدير ورزقه وتنبيه النكدير وتثبتا في جماعة تجيب الصلوات الخمسة قلياك ونجنا من سر آس سمني وسر خيره وكل فتن وتقنا سر النصارى واليهود وسر إبليس وكل والجن والدجال والسودان في الشرق والمغرب والبلدان وشر ما في الارض ذر والسماء من زائر وباطن ذكر الثمان هيا لطيف يا كريم يا جليل عميت به حنابل بك الجميل وكن لنا كل نجاة وفلا ووفق النار سواد وسلام ودهنا بفعل ما أحببت وتكفنا عن فعل ما كفرت ولا تكن مبتليا بنا دارا بما ليس يطيق يا سماء وهب لنا التيسير والفلاح في كيكي الدارين والنجاح بجائز اليوم وجائز مولي في قرون مثله ولم نجد محمد أبدل قلب الله بلا
يكون كلنا في الحركات مقتديا بسنة وسكنات ونجنا بجاه من دواء ودفنا كسبا ولهوا ودفنا رواما لا يرضي وبكتاب الآن لا يعوني يا اللهم بلدك المؤملة أوصوا من ذنوب عاز مهلا يا بكر أمتك أرجع لنا من عمل نكسبه فاغفر لنا ولجميع المسلمين أجمعين والمسلمات كلهن ولا توارثنا بسوء الأدب وبالتجرد وقصد العلم فإننا وإن تجرنا فلا نجو سواك كلنا تفضلا ولا توارثنا بكثرة البذور في زائر وباطل وبالخفور وكن مهيسنا من الوباء وكل نازل من السماء وكل ما يدور في الأرض وما بينهما يقول يا رب السماء واجب قلوبنا مع الجوارح للبر والتقوى بجاه الناس وسل الاساس ذات دافعا عن عوقا من جمال مانعا عليه والال بعبد السلام وسلبه ومسكنه يا سلام وسكنا في وسلك الماء يكسب في دارين عن بجمع وتهيئ القلب وسير لأعياء وأهدي بدعة يا ربي وجعل يميني كسعاب بسخاء ميمونة بسدة وفي رخاء يا الله يا وهاب يا قبل الرفيق ليسلك اليوم الفاتري بحرمة المصطفى المقربين ولا لباسا بوسائل الجبين جلي بتقييم وتصديق بحرمة المقدم الصديق وليجود بحق والتوفيق بحرمة الموفق الفاروق وليا سعادة الدارين بحق المعناق المهين ثم بحرمة ما من العلي هب لي في الدارين سيتا يا دليل يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا قسمنا بحرمة الحسن والحسين حرمة كل من إلى سهم الجماع وحرمة البنين والبنات وحرمة الآلية الزوجات وهم الرسل والأنبياء والعلماء مع الأولياء وهم الملائكة الخر الكرام وهم الكعبة بيتك العرام وهم البيت المقدس العزيز وفي مدينة رسولك الكريم وبيتك المعمور يا ربي وما يزوره من ملك فوق السماء وجاري كل سيودا من سالي
وجاعل كل من إليك ينسب هب لي ما منك جميعا النمو وتكفني جملة ما أوص منه سريحا بك يا قيس فتجمع بيني هنا وبين ما يسوقني إليك عيس لما وكل ما عدت يوم يا بني فتخلقا بيني وبين أسري أنا الذي أسلمت وأتي هنا إليك عازما على أن أحسن أنا الذي لست أميل أبدا إلى سواك هاهنا ثم غدا لنا وأنا ربي الوكيل وأنت أبي ولا أميل يا بر أنت ربي الواب وفي فتوحاتك لا أرتاب يا بر أنت ربي العزيم وأنت أسقي فلا أغيب يا حد أنت ربي المدافع وأنت أسقي فلا أدافع يا حي أنت ذو الجلال واسع وأنت أسقي فلا أنازع يا ربي أنت ذو الجلال واحد وأنت أبي فلا أكابد يا برد أنت ذو العدايا ماجد وأنت أبي فلا أحاسد مولاي أنت ذو العدايا نافع وأنت أبي فلا أخاتم أنت الذي تولي محبك هدى فمهما يلي كل غزن نزيل عن كل فينا بالرسول كله وتكفني جاز البقاء والقدم أزل الذي مسى إلي بالخدم وسر ما يركب سلاحي وسر ما يطير سجناي وسر ما يلبس بالكلام وسر زيد في وسير وسر ما يفوز بالعقود وسر سائر وسير بك عاد يا إلهي أسدا وعية وحربا وأسودا بألف ألف لفظ لا حول ولا قوة إلا بالله سمولا ونجني من سر ساكن البلاء وسر كل والد وما ولا وتكفني سرف من وعيني وكل ما قصدني بعيني ونجني من ذل كل سالم وسرد جاهل وعالم وكل سامج وكامج وكل ناجح وكل مالك وكل دارم وكل أرسل وكل فاجر وكل قاهر وكل سائل وكل داهر وكل ماسر وكل حامل وكل فاسر
وكل حاسد وكل سائل وكل جبار وكل جاد. ونجني يا من تعالى يا مجيد من سبت من معصية المريد وسبت القرب وسر المائد والقلب والبرد وسر المائد وسوي دمي وعيني أبا وداهر القلب وسرده الجسد وابني القيام بالليالي وسوم في النهار بالإكمال وقلبي ينمي من الرسائل وكن مدمي بالفضائل وسكنوا في وقع الرب ليا فلن مبينا لا يراد مثليا وليا قضاوة ونورا وفي السراد يسير المرورا وربي يرزق بسور كل ليل وهدني من جملة المخربين. ولا تزل يا مالك واسبني وكل خليل وعلم لي لدنك علما حتى اسير لاصق الخدم وكن معيني على الشيطان والنفس والخلق مدى الاسنان ولي في دارين كل مازا وفي مال لا تسل فلاسا وسفيا غالبا وخلبا ولي تقية الوفا وكن ولي في العيات والأداء موتي وفي القبر وفي الخسرانا واديا وناصرا ومذنبا بكل ما يهوني وبالكفاء وباسمك المسالك الخلاص وتفني عن جملة المعاصي وباسمك الرب طريق الاولياء النجباء المنسين الاسياء وأولني سادة السفراء سخاوة من بعدها أولنا ولتثبت حبك في فؤادي وحب خير الخلق في تمادي وحب آلي وسامي جميل ثم تؤوب كل مسلم مقيم يا ربنا يا سنعطى يا جليل توسلي بالمصطفى المنتقبي ثم عليه سليا خير السلام تخذني إلى ملاقاة الأولى وتورني بحب كل مسلم ونجني من سر كل مجرم وارني بتاعة وتكفني عن المعاصي وجميع الفتن وتهلك الأخيار من فؤادي وتبقي الأنوار في فؤادي وكن معيني على ما يصلح ولتكفني جملة ما يربح ولتريني دقائق الاسرار من ابنك النبي والانوار وابني اليقين والعرفان والسوق والعرفان
والريان والصادر واسمح الأمة غير المسلمين وفرج معهم جميعا يا علي ورم وفارس وعافهم لهم ونجهم وتفهم وفر لهم ونهر يا ربي من أعصم الإبال إنك حاسم والنصيفا في جمال وجل جميع حركات يلك وسكنات تعدى بفنك وجل عياتي ومماتي بسنة والفرد والمندوب سر وعلم وجعل مماتي راحة لي من نسار ومن جوال ومن خراب ووسار وعملي كله مقبولا حتى أكون مهتدا مقبولا ومسكني المسكن المباركا وسيدا لسالك المناسك وجنة الأنهار بالمريد ومنفعة لكل هاد المسلمين ومنفعة عن كل هاد المجرمين وحجة لمن بنور في الهدى وحجة على مخالف الخدا ومطلبا بداعة الرجيم ومهربا بتاعة الرديم ومسلكا لسبل اتباعي ومركا لسبل ابتلاعي ومسكنا لجنب كل خير ومسكنا لدفع كل دين وسببا لفتح خير خيبي وسببا لدفع ليل خيبي وعده خلق ريس وامان ورحمة وساعة كل اوان يا دافع الاسماء والاقدار بالمصطفى قم كل سوء دار وفر لما بنوا بنا الرفيق وفر لمن امروا في جميل ولجميع من اعانوا ولا بنا الى الذي بفضلك بلا وفر لكل من بها اسكنا وللذي لها لخير دهنا وتجعلنا ذات الامتلاء نورا ورامة بلا انتهاء ورزقات الاجب الحلال بالعسر واليسر على توالي وليجر به بالعلم ينفعه ولحديثه بقلب يصوم وليا في دعاء يسمعوا مع الغناة بناس تسمعوا وزوجة صالحة تعينوا على الدعاء والبر يا معينوا Tony.
وموت الفكرة والتفهم ومسكن الإحسان والتعليم ومسكن التسليم والتفهيم وجعله مسكن خروج من سلم للنور وافحا كل من سلم وجعله دافا مسكن اتباعي لسنة الله مسكن اقتدائي وجعله يا ربي أرض مسكني في أرضنا لك وللماء سليم ودم داري من الخيول والبس والبادل في الدهور والبالوباء والبلايا كلها وقل به زيك في أندامنا واجلب لها خيرا من الجهاد أسيت وفنا عن الأفاد بني عن السيدان يا جليل ومسكني وكل ما أقول يا لاويا نفسي وديني ثم أهلي والولاء ومسكني لك وديعة الأبان نفسي وديني ثم أهلي والولاء ومسكني لك وديعة الأبان وأغلى دنياي مع أخرايا في الدين أو في الدين والأجانب فليكن إذنا وتابا يا سماء تولني ولا تجلني لأمان ورحم جميع المسلمين أبدا وسليا وسلما نسر مدى على محمد وسيلة لك وليا حسن الرتام لك وتسري الصلاة لصحابك عن آلي وهب لي الإجابة وتسري الصلاة لصحابك عن آلي وهب لي الإجابة وتسبي صلاة لي صعبة عن علي وهب لي الإجابة.